السلام عليكم، مونتيفيديو، عاصمة الأوروغواي، من السطح ديال العمارة، 22 طابق. هنا دابا كتبان لنا أوروغواي كاملة. هاد مونتيفيديو، هذاك ال Palacio Legislativo، هذاك يا ربي ديال موبيستار. ال réseau عندنا موبيستار تابع للسبانيول. هذه كنيسة تم التخلي عنها وهي أرض التسامح. حدانا مسجد، هو المسجد اللي كنصليو على بعد أمتار قليلة من هنا. يعني كاين الطرق، ما عندناش هنا الفافيلات، هنا كل الدنيا منظمة وكلها في غاية الروعة. ولاحظوا معايا الألوان، ما كاينش هذا أحمر هذا أزرق، أغلبيته بال blanco أو ب le blanc الأبيض. المطار جا كاراسكو، يلا كنت في هذه شهر باش مشيت اسبانيول. هذا أحسن لقطة عندنا في مونتيفيديو هو هذا البحر، المحيط الأطلسي. هذا راه ماشي بحر وإنما المحيط الأطلسي، كيفصل ما بين أمريكا الجنوبية وأوروبا والمغرب، بلدنا الزوين، بلدنا الحبيب. وعاش الملك وعاش المغرب. هنايا من سطح العمارة ممكن الواحد يجلس هنايا، كاينه شي يقولوا لي هاد الكراسة هنايا. احسن لقطة كما قلت، يا سلام، مونتيفيديو كيفاش كتبان كاملة والبحر، يا سلام. السلام عليكم، مونتيفيديو، عاصمة اوروغواي.